اكيد قبل كده وانت شغال على بلندر خلصت الديزاين بتاعك محتاج تعمل شويه ريتاتش كده على فوتوشوب، بس لقيت صعوبه شويه ان انت تفصل كل لاير لوحده، خصوصا ان انت مطلعه ريندر كامل على بلندر. كمل الفيديو للاخر عشان انا جاي اقول لك على تريكايه بسيطه جدا بنعملها في بلندر عشان نقدر نفصل كل حاجه لوحدها على الفوتوشوب. اعمل فولو لايك ويلا بينا. انا عندي الديزاين ده مثلا كنت عامله لبوست سوشيال ميديا على بلندر. طيب انا عايز اجيبه على الفوتوشوب عشان اشتغل عليه اللي هو البوست برودكشن، وده هنتكلم عنها كتير عشان البوست برودكشن مهم جدا ليك كديزاين. انا عايز اول حاجه بس اخلي الدنيا ترانسبيرنت ورا. انا مثلا لما بروح هنا على الريندر انجن بتاعنا باجي هنا في فيلم وبختار ترانسبيرنت عشان لو انا حاطط سكاي او حاطط اي اضاءه ورا، عشان لو انا حاطط اتش دي ار او حاطط اي اضاءه ورا ايه تتشال. انا عايز الدنيا ترانسبيرنت عشان ايه هنحط سكاي وهنظبط الدنيا مع بعض. تاني حاجه بنعملها باجي هنا عند الفيو لاير وبختار كل دول بعلم عليهم، وباجي هنا على كرايب دي وبقى ايه اعلم على الثلاثه دول. بعد كده بيجي بقى اهم نقطه، بروح هنا على الاوتبوت بتاعي واختار هنا بقى الفورمات اللي انا هطلع بيه، ودي مهمه وركز فيها. بختار هنا حاجه اسمها اوبن اي اكس ار مالتي لاير، وهنعرف ليه بقى قدام. بعد كده بروح على الديسكتوب وبختار مثلا الفولدر اللي انا هسيب فيه وبدوس اكسبت وبعمل اكسبت تاني وبعمل ريندر. بعد ما الريندر بتاعي بيخلص بدوس سيف عادي، بختار الفايل اللي انا اخترته فيه هنا مثلا نيو فولدر وبسميه هنا مثلا بوست وادوس سي ايمج وبقفل بلندر خالص. بفتح بلندر جديد. هنفتح بلندر جديد عادي اهو. هنروح على حاجه اسمها كومبازيتنج وندوس يوز نود ونشيل كل ده. اول حاجه بندوس شيفت اي ونجيب ايمج وندوس هنا اوبن، نختار الفايل اللي احنا لسه مطلعينه اللي هو البوست. نستنى شويه قبل ما يحمل الداتا بتاعته زي ما انت شايف كده. بندوس هنا ونجيب فيور ونوصلها بكوبين، وبنرجع بقى بحرف الفي زي ما اتفقنا عادي خالص. ممكن هنا نيجي عند الفيو هنا نجيب دي كده شويه بس عشان نبقى شايفين الدنيا ماشيه ازاي، مش محتاجين دي خالص. نجيب دي كده. طيب ركز بقى في الخطوه الجايه دي، بندوس شيفت اي وبنكتب كريبت فورمات اللي هي دي. تمام. هنا بقى انت عندك كام لاير عايز تفصله. يعني انا مثلا عايز افصل المفتاح والكاوتش والبنش اللي واقف عليه الجالون الزيت ده والشمسيه وشنطه اللي هي الادوات الصيانه وكل حاجه. انت بقى عد اللايرات. انت مثلا عندك هنا مثلا هنقول 5، هنعمل هنا 5 مثلا 1 2 3 5 4 انا اخليهم 5 مثلا. باجي هنا عند ايمج وبجيب اوبن وبروح على ديسكتوب وبختار برضو الفايل اللي هو البوست الاي اكس ار وبعمل كده في كله. ركز بقى معايا يا عزيزي. طيب انا دلوقتي عايز احدد البنش ده، اروح هنا واقول له بلس واختار البنش ده، واروح هنا واقول له بختار عده الصيانه دي، واروح هنا واختار عده الصيانه دي، واجي هنا مثلا على دي اختار مثلا الشمسيه، بس انا ممكن اخليه الكرسي او على حسب ما انت عايز. اختار مثلا الكرسي واجي هنا واختار مثلا اللي هو المفتاح اللي هو ده، واجي هنا مثلا واختار اللي هو الترس ده، اجي هنا مثلا واختار البلين بتاعنا اللي هو الرمل. طيب انا دلوقتي عايز افصل كل حاجه لوحدها. هنطلع كل واحد بلاير لوحده. كل اللي احنا هنعمله هنشد دي كده شويه ونروح جايبين حاجه اسمها ماكس كلر اللي هو الميكس كلر بتاعنا، ونجيب هنا نجيب دي بلاك عادي ونربط الميد دي بالفاكت والايمج دي بالايمج دي. بص فصل الدنيا معاك اهو. طيب احنا بقى عايزين لون يبقى سهل في السلكشن. افضل لون في السلكشن هو الازرق والاحمر والاخضر. هنختار هنا من الار جي بي بتاعنا ونختار دي، نشيل دي ونشيل دي ونشيل دي، بقى معانا اخضر اهو. طيب احنا عايزين نعمل ريندر. انت هنا لو رحت على ريندر مش هيعمل ريندر معاك خالص. يعني انت لو دوست اف 12 او عملت ريندر مش هيعمل ريندر معاك لان هو مفيش حاجه اصلا يعمل لها ريندر. طيب احنا هنطلع الصوره دي ازاي؟ هنروح على ريندر فيو ريندر ونختار من دي اللي هي فيو نود، وبنرجع كده ورا بقى عشان نشوف الدنيا. بص فصلها لك ازاي. كل اللي انت هتعمله بس هتعمل ايمج سيف از ايمج، اختار بقى المكان سميه مثلا بنش، سميه اي حاجه نسميه بنش مثلا، وندوس سيف ونقفل. نيجي بقى عند بقى خلاص خلصنا دي. نيجي بقى عند مثلا عايزين نفصل حاجه تانية مثلا. كل اللي احنا هنعمله نشيل دي خالص. بص كده مثلا نخلي دي في ميد كده. بص فصل لك شنطه الادوات. هتعمل في كل لاير نفس الصوره او نفس حاجه. انت ممكن بقى تلعب في الالوان عشان ما تتلخبطش. يعني انت تشيل الار جي بي دي نخليها ريد مثلا، خلي دي علبه المعدات دي باللون الاحمر بكل سهوله. انا ده مثلا الديزاين بتاعي اللي انا هشتغل عليه بوست برودكشن، محتاج مثلا اغير لون البوديوم اللي واقف عليه ده او اشتغل عليه ريتاتش اضاءه. بكل سهوله انت هتجيب كل اللي انت لسه مطلعه كده تحطهم وترصهم بالترتيب.
ادي المفتاح مثلا اللي احنا لسه مطلعينه ونجيبه كده. طيب ايه الفكره في كده؟ الفكره في كده لو انا عايز اسلكت الموضوع ده مثلا من غير دول على الفوتوشوب هيبقى بسهوله، عشان تفضل بقى تسلكت واحد واحد وما تظبطش معاك، الموضوع هياخد منك وقت، وهتلاقي في مشاكل في الايدج اللي عندك هنا برضو انت مش هتعرف تظبطها زي ما هو هيظبطها لك. طيب انا مثلا لو جيت هنا عايز احدد البنش ده لوحده، دوست هنا ورحت على سيلكت سبجكت، هتلاقيه عامل لك سيلكت بكل سهوله. انت كل اللي عليك ان انت هتاخد كنترول جي وتعمل سمارت اوبجكت وتشوف بقى انت عايز تظبط في ايه. والله بقى عايز تزود شويه اضاءه دي ترجع لك بقى، دي حاجه في البوست برودكشن. هتعمل كده ونظبط الاضاءه بتاعتنا كده، ونبتدي بقى بص تظبط بقى الايدجات الاضاءه بتاعتك زي ما انت عايز كده. مثلا انت عايز تغير اللون بتاعه، كل اللي انت هتعمله هتروح على الهيو ساتوريشن وتحطها في الماسك، ترجع كده مثلا وعايز تغيره ازرق تغيره احمر، هتلاقيه بيتغير معاك بكل سهوله جدا من غير ما انت هتتعب في الماسك. وهتلاحظ ان الماسك سموز ازاي، كانك فصلت كل لاير لوحده. لو الفيديو ده عجبك متنساش تعمل فولو لايك، واستني فيديوهات تانية بارت 2 بوست برودكشن.